السلام عليكم. كنتمنى تكونوا tout le monde بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ورمضان كريم ان شاء الله بكل ما تمنيتوا، والله يتقبل منا ومنكم. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم هذا الكيك هذا اليومي، تقدروا تستعملوا الفطور ولا السحور، كيجي لذيذ بزاف ومعلك وغير بجوج ديال البيضات. في اناء غنحتاجوا جوج ديال البيضات مع كاس معامر ديال السكر سنيده في العبار ديال كاس العنبه وشويه ديال الملح. كنخلطوا المكونات بهذا الشكل هذا. تقدروا ديروا اولا تستعملوا الخلاط الكهربائي، انا خلط غير بيديا حيت هاد الكيك هذا راه ساهل وما فيهش زعما العذاب بزاف ولا القوام كتير، غير قليل وكتستعملوها هكا بايديكم. بهاد الطريقه هذه كتجي احسن. 4 كاس ديال الحليب، تقدروا ديروا في بلاصتو الماء ماشي مشكل. كاس ديال دانون ديال البنان او لافاني، المهم عندي انا بالنسبه لي راه بحال بحال. صافي كنخلط المكونات مزيان. السر ديال الكيك باش كيطلع لكم كيجي هشيش هو تخلطوا مزيان الكيك. ساشيه ديال فاني، نص كاس ديال زيت الروميه بهذا الشكل هذا. بعد ما خلطنا كلشي كنخليوه هو الاخير صافي، وكنحركوا ديك المكونات ديالنا ديال الكيك اللي شفتوهم معايا. من بعد كنزيدوا جوج ديال الكيسان بالعبار ديال العنبه ديال الدقيق الفورس اللي هو راكم عارفينه. هاد الكيك هادي كتجي ساهله بالنسبه للناس اللي ما كتصدقش لهم كيكه. جربي اختي هاد الطريقه وردي عليا الخبر. 2 معالق ديال الكاكاو مر وجوج ديال الخمارات حمرين. كنخلطوا كلشي مزيان بهذا الشكل، وضروري ما نغربلو الدقيق وحتى اي حاجه درناها في الكيك باش ما يكونوش عندنا هذوك الحبيبات. من بعد كنخلطوا المكونات بهذا الشكل هذا وغنحصلوا على هذا الخليط هذا تكون شويه ثقيل. السر ديال الكيكه عاود فاش كطلع لنا مزيان هو يكون ثقيل الخليط ديالها. من بعد كندوزو المول، اي مول بغيتو ديروه، ضروري ترشوا عليه شويه الدقيق وشويه ديال الكاكاو مر اللي خلطنا به الخليط ديالنا ديال الكيك، باش تجينا فاش من بعد ما كطيب كتجينا في لون واحد فاش هكا كتحيدوها من المول. من بعد كنزيدو الخليط ديالنا في المول، وديجا مشعل الفران على درجه الحراره 180 درجه. من التحت غير كطلع لنا الكيك كنشعلو من الفوق صافي، وهي واجده معنا الكيك ديالنا. وهنا اختي دخلتها الفران خليتها طيب، وهنا من بعد ما طابت لي هاد الكيكه هذه ديالي كتجي واعره البنات. والله غير جربوا هاد الطريقه راها سهله واقتصاديه. عطيتكم اسهل شيء تقدروا تستعملوه في هاد الكيك اليومي اللي هو راه ساهل بالنسبه للناس المبتدئين. من بعد احتاجيت الدانيت، تقدروا تزينوها باللي بغيتي بشوكولا نوتيلا او اي حاجه. هاد الدانيت هذا كيخليها بنينه وكيسقيها في نفس الوقت، وباش كتجي هشيشه بزاف. كنزينها انا بالديسير بكيوي، زينتها بشويه ديال البنان كتجي لذيذه بزاف، وشويه ديال الجوز. هذه هي طريقه ديال هاد الكيك الاقتصادي اللي كنعتمد عليه يوميا كنصايبو، وكتجي بنينه بزاف بهاد الطريقه اللي شفتوا معايا. اقتصادي ساهل بنين وهشيش بزاف، وتقدري ديريها في اي وقيته راه ناجحه مزيان. والسر ديال الكيك باش كيصدق لينا هو كنطربوا البيض والسكر هو اول شيء، وما كنزيدوش الدقيق عفوا كنزيدوش الزيت في الاول، كنخليوه حتى الاخير هكا باش كطلع لنا الكيك ديالنا. وهذه اختي هي النتيجه ديال هاد الكيك اليومي، اقتصاديه وبسيطه، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. راها كتجي هشيشه بزاف وانا متاكده غتعجبكم. تهلاو ليا في راسكم. نلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفه جديده ان شاء الله. وإلا بغيتوا الوصفات السهلين الاقتصاديين خليهم ليا في لي كومونتير. الا كنتي كتشوفي لا فيديو ديالي والقناه ديالي لاول مره فعالم فاطمه، مرحبا بك، وبارطاجي لا فيديو مع العائله ديالك والحباب بهاد الكيك هادي وهاد الوصفه هادي اللي شاركتها معكم. يجربوها، راها اقتصاديه وسهله ويقدر اي واحد يديرها وناجحه 100%، خصوصا المبتدئين. تهلاو ليا في راسكم وباي باي. وما تنسوش تخليو ليا تعليق زوين لتشجيعاتكم باش نبقى نشارك معكم بزاف ديال الوصفات ان شاء الله. مع السلامه.